عطيتو ال biberon ولدي. ها هو كيقول لكم coucou، كي دايرين؟ ها هو كيقول لكم السلام. ايوا هادشي اللي كاين البنات، الله يحفظكم وليداتكم ان شاء الله، تشوفهم ان شاء الله في اعلى المراتب يا ربي. وهنا بدينا كنتصوروا تبارك الله، كما قلت لكم اجواء زوينة في ال café، décoration كما قلت لكم كلشي، راه اي حاجة كتلعب على ال décoration، على la lumière ديال الضو. المهم داكشي واعر، انا عجبني الصراحة. الله، شوف هاد la tour Eiffel هادي الصغيرة، هادي mini la tour Eiffel. صراحة تصورنا وفوتنا اجواء زوينة الصراحه، ودرنا في بزاف ديال البلايص، راه ما شاركتش معكم كلشي. وهنايا هاني كنتصور انا حدا هاد la tour Eiffel. الصراحة هاد les fauteuils تا هما زوينين.